نقبض مع احمد. شحال عندهم نص؟ 4. كيفاه؟ شو هذا احمد؟ هذا الابابيل. هذا هو الابابيل. هذا الابابيل. طير الله الابابيل. يبارك. واعطي له 2 حجر، اعطي له، جيب 2 حجر اجي. الشاب الجزائري السلام عليكم. ومن بعد ان شاء الله عبد الرحمن. هات 2 حجر. امين بالله. الناس هذا الزوج كيسموه؟ ما يعرفوش. 4 شوف. شوف شو الحجر. شو الحجر؟ شو قبض الحجر برا. قبض عمل حنوني. ايوه لا يخسف. ها؟ لا لا. وضحني. نقصفكم. طير هذا بالك في حياتك ما شوف شفت. ما نقصفوكم. ما شفتوش انا. او قبض الحجر. هو قبضها. احنا ما عندناش النهار، احنا عندنا غير احنا في احنا. ها نشوفوا الاختصاص يقولوا لنا لا هو ولا ماشي هو. نروح نبارطاجوه ان شاء الله بربي. شوفوا هكذا بارطاجيوه ويقولوا لنا اسكو ها كما انا جماعه. هذا هو طير الابابيل. وشو راسو قدم ليه سواش ما كي تكون ديما دير العبسه. والحجر مازال ما طلع. قدم الراس قدم الراس سواش قدم الراس. والبيان الحجره هاي ونزيدوا له الدوزيام ها. شوفوا يا جماعه ها السنه تشوف ها السنه تشوفوا باش نعرفوا. ها راكم تشوفوا هذا هو طير الابابيل. قول لهم هذا هو طير الابابيل اللي ما يعرفوش هذا هو. ها اللي يضرب الحباش. اللي يضرب الحبش.